كتير مننا فاكر إن الخطر بيجي بس من بره دايرة الأمان، من الغريب أو العدو اللي باين. بس القرآن الكريم بصراحته وحكمته بيخلينا نشوف حقيقة الفتنة. ممكن يجي من اللي احنا مأمنين لهم، من اللي شاركنا معاهم الدم والبيت والذكريات. وده مش تشكيك في الناس، لأ، ده فهم لطبيعة النفس البشرية وصراعات الحياة، وتذكرة إننا نكون واعيين وحكماء. طب الحكمة دي جت منين في القرآن؟ القرآن بيقدم لنا نماذج قوية بتوضح المعنى ده. قصة سيدنا يوسف عليه السلام، الفتنة ما جاتش من ملك مصر ولا من الغريب، دي جات من اخواته، من لحمه ودمه، اللي رموه في البير من غير رحمة بدافع الغيرة والحقد، وكانت أقسى محنة من أقرب ناس ليه. ربنا بيقول: إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. يعني ممكن يكون العدو في بيتك، مش لازم يكون بيكرهك، بس ممكن يكون سبب في تشتتك أو صرفك عن طاعة ربنا، ودي من أعظم الفتن. في قصة سيدنا نوح عليه السلام، كان ابنه اللي ما امنش بيه ورفض دعوته، وكان سبب في حزنه الكبير. الفتنة جت من جوه بيته. ليه فتنة القريب بتوجع اكتر؟ عشان بتضرب في اضعف نقطة عندنا، الثقة والمحبة. طعنة العدو بنشوفها جاية وبنستعد ونبعد، لكن طعنة القريب بتيجي من غير ما نحس، بتصيب القلب قبل الجسد، وتزرع شك مكان اليقين، وتوجع المشاعر قبل المصالح. بس ده مش معناه نعيش في خوف او نبعد عن القرايب، لا، القرآن بيعلمنا الحكمة والوعي، نكون أذكياء في تعاملاتنا، نفرق بين الثقة العمياء والثقة الواعية، التوكل على الله، الحفظ والنجاة بإيده هو بس. ما نتفاجئش بالسلبيات، لو حصل خذلان أو أذى من قريب ما نتصدمش، لأن القرآن جهزنا للاحتمال ده. نحسن الظن بربنا، نتعامل بالعدل والحكمة حتى مع اللي أذونا، بس من غير ما نسمح لهم يكرروا الأذى. القرآن مش عايزنا نكون متشائمين، هو عايزنا نكون أقوياء حذرين وحكماء في علاقتنا وثقتنا. بيعلمنا إن القلب اللي متعلق بربنا هو الملاذ الآمن، لأن اللي يتعلق بحد غيره ممكن يتقلب عليه في يوم، لكن اللي يتوكل على الله هيلاقيه وكيل وحافظه وعمره ما يخذله.